تزيدش تقولي لي كلمة مضغوط، ما نامنش بالكلمة الضغط. ما كاش انسان كي نحبو نسمح في الدنيا كامل، نسمح في العالم كامل، فهمتي؟ ما كاش ضغط في عفسه كيما هذه. الحب jamais كان عنده ضغط، ما كان لا فلان لا فلتان للاخر. ما كاش ضغط، ما كاش ضغط يشطب الضغط. الانسان كي يحب يمشي بقلبه، فهمتي؟ حتى عقله ينساه. بصح باش تقولي لي الضغط، قولي والله سحروه، حتى السحور ما نمنش به، ça va comme ça، ما نمنش، نمن بربي سبحانه. انا انسان كي نحبو يسحروني عليه ولا يديروا لي عليه، ما نعرفوش يديروا لي عليه، يسموني نحبو نعشقو للاخر. ما كاش، ما نامنش. انسان كي يحب يخرج يدير السبايب، يبدا يقول لك.